السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مصطفى من قناة بيجمان. فيديو جديد، سلسلة جديدة. السلسلة دي هتبقى اسمها ازاي. الفكرة في العموم هي ان الأسئلة او الحاجات اللي بتورد في دماغنا وبنشوفها وبنقول عليها ازاي فيها ايه لو بقت عادي. وفي كل فيديو هنتكلم عن مجموعة حاجات ما ينفعش تحصل في الحقيقة وبنقول عليها ازاي، بس لو تخيلنا مع بعض او وقفنا الزمن كده وقلنا لبعض طب فيها ايه لو عادي. فبس كده. ازاي الفقير يدي الغني، او ازاي حد يعني على قد حاله يتصدق على واحد غني. عادي ممكن حد فقير يدي غني، يعني بيبقى بتحصل يعني الغني ده محتاج فلوس عشان يكبر مشروعه، عشان يكبر استثماره، علشان ينجح اكتر. هو ناجح اوريدي فبينجح اكتر، انت فاهم. لكن انت فقير كده كده، فانت حتى لو خدت فلوس مش هتعرف تعمل بيها حاجه عشان انت فقير، فاهم. كبيرك قوي هتعمل ايه يعني؟ هتجيب هدمه للعيال، هتدفع ايجار الشهر، حاجات برضو ايه، فاهم، حاجات فقرا يعني. عادي الفقير يدي الغني، وبعدين ما بتحصل برضو يعني. إيه، لازما الفقير يدي الغني بحيث ان هو لو عايز يعمل عماير، عايز يعمل طرق، عايز يعمل مدن جديده، عايز يستثمر يكبر البلد، ما تدي يا اسطى. مالك فيه يا اسطى؟ زعلان ليه يا اسطى؟ وحتى الصدقه يعني انت فاهم، اللي هو انت بتروح تصدق على الغني. تخيل كده يعني، الغني لما بيجي يتصدق للفقير بتعمل ايه؟ بيروح يدي جمعيات خيريه. يعني الفقير لما يتصدق على الغني اكيد هيروح يتصدق في بار او حاجه زي كده. ازاي حد يمشي على ايده؟ يعني عادي، فيها ايه لما حد يمشي على ايده؟ تخيل كده تصحى الصبح من النوم، تلبس الجوانتي، تنزل تجيب الفطار، تفطر برجلك وتمشي على ايدك. ولو حد سلم عليك هتديله بالشلوت، ولو حد ضايقك مثلا يعني وانت متنرفز منه هترزعه بالكف. بس طبعا مش هيبقى اسمه كف وقتها، لان الايد هتبقى تحت فهيبقى اسمه سبانك. تخيل مجال الرؤية اصلا وانت ماشي، انت هتشوف النص التحتاني للناس بس، وغالبا هيبقى رجلهم هو اعلى حاجه بالنسبه لك. فمستوى الجمال هيختلف، هيبقى اللي رجله حلوه هو الوسيم، واللي ضوافره طويله ده هو المنبوذ، والجزمه هتبقى زي الكاب، والجوانت هيبقى زي الكاوتش، التيشيرت هيبقى البنطلون، والبنطلون هيبقى التيشيرت. وساعتها انت لازم تغطي راسك عشان انت عارف وقتها هتبقى راسك مكان ايه. وللاسف هتبقى الدنيا كلها بالنسبه لنا حرفيا حالها متشقلب. طب ما هي ازاي بنت تصرف على راجل؟ عادي بنت تصرف على راجل، ايه يعني؟ تخيل انت كده الصبح تبقى صاحي من النوم. ليه كل توقعاتي بتبقى صاحي من النوم؟ هو بداية اليوم بتبقى انك تصحى من النوم اكيد يعني. انت مش هتتكريت كده من العدم. تخيل انك انت تصحى من النوم النهارده، تنزل تاخد مصروف من امك. هو ده بيحصل صح؟ تخيل تبقى مزنوق في فلوس، تروح لصاحبتك او حبيبتك تقول لها عايز قرشين سلف عشان الدنيا مزنقه معايا. تخيل تبقى عارف واحده وهي اللي تكون بتاكلك وبتشربك وبتعزم عليك وبتنزلك وبتاخدك تكروس بالعربيه. بتحصل عادي برضو. ممكن بعد ما تخلص تقوير بتنجان وتعمل مكرونه مبكبكه، بتغسل ايدك وتشطف ايدك كده، وتلاقي مراتك جايه من الشغل من بره وترزع لك ال 2000 جنيه هتصرف بيهم في الاسبوع بتاعك ولا الاسبوعين بتوعك. عادي جدا برضو بتحصل. ممكن تبقى ظروفك وحشه والدنيا بايظه معاك والدنيا مزنقه، فبدل ما تنزل تشتغل تاخدهم من مراتك او تبيعها دهبها. نيجي على السؤال اللي بعده، وهو سؤال شبه اللي فات بالظبط ومرتبط بيه. ازاي بنت تتقدم لراجل، او ازاي بنت تاخد الخطوه الفيرست ستيب للراجل؟ خلينا في مصطلح ازاي بنت تتقدم للراجل، عشان الفيرست ستيب دي بصراحه بتحصل كتير، مش بالضروره يعني يكون العيب من الراجل. فخلينا في الخطوه القانونيه او الخطوه الشرعيه اللي بتحصل في العموم يعني. ازاي بنت تتقدم للراجل؟ عادي بتحصل. انت ممكن تلاقي النهارده في بنت بقى جايه ببدله وواخده ابوها وامها وواخده بوكيه ورد و2 كيلو جاتوه. هو جاتوه مش بالكيلو، ودستتين جاتوه جايين لك على بيتك، فاهم. فعادي جدا ممكن بنت تقدم لراجل، ممكن برضو بنت اللي تلبس الدبله للراجل. طب ثواني ناخد رأي صاحبتي واجي. عادي برضو ان البنت تبقى هي الانسان القوام في بيت الراجل، ان هي اللي تبقى تنزل تشتغل، تنزل تجيب القرش، يجي اخر اليوم تحط لك الفلوس على الترابيزه كده ب 2 كيلو برتقال اللي جابتهم من السوق وهي جايه، تغسل لها رجليها بميه بملح، تخش انت تغسل بقى المواعين وتظبط حالك. نيجي على اخر حاجه معانا، ازاي حد يبقى ساري بسرعه او يبقى عنده سرعه ثراء زي سرعه قذف، بس هي بقى انك انت تبقى غني بسرعه في شبابك في يوم وليله كده، هوب تصحى تنام تلاقي نفسك غني. عادي جدا ممكن تبقى غني برضه، ممكن تبقى غني في يوم وليله. عايز تنجح، عايز تجري على حاجه، فانت خلاص تمام عادي ممكن تنام وتصحى تلاقي نفسك غني. ما هو انت عشان بتسعى، بس عشان انت سعيت امبارح فانت النهارده تبقى غني. مجهودك قليل، ما سعيتش بما فيه الكفايه، ما عندكش خبره كفايه، ما عندكش حاجات كتير، بس انت بقت غني ليه؟ علشان عادي يا اسطى. معلش هوقف العبث اللي انا بقوله ده، لان في حاجه منتشره بصراحه في وقتنا ده.
ان التوقعات بقت عاليه جدا، بتخلي الشباب اللي في سننا ده اللي هو متابع السوشيال ميديا وكده عنده توقعات عاليه فشخ، لدرجه ان هو بيتوهم بحاجات ممكن ما تحصلش اصلا، وممكن من كتر ما هو موهوم بيها كان عنده نجاح ممكن يعمله بس ما عملوش بسبب ان هو اتخذل في فتره ما. بتشوف ليل نهار فيديوهات على تيك توك وعلى انستا وعلى الكلام ده كله، شباب سني وسنك معاهم لامبورجيني وفلوس كتير وبتاع، كل ده ليه؟ من التداول، تعدين العمله، من مرش هدوم، لايف تيك توك. جماعه كل الحاجات دي اقسم بالله حاجات وهميه مفيش منها في الحقيقه. هتقول لي ما في ناس بتاخد فلوس من ده، في ناس بتاخد فلوس من ده، مالناش دعوه بيهم. مش هي دي حاجات اللي هتخليك ثري صح، يعني مش هي دي الحاجات اللي هتخليك غني صح. وبعدين انت اصلا ممكن تخش المجالات دي اللي هي غلط اصلا وما تنجحش فيها، فانت عملت الغلط غلط. فانت متخيل انت وصلت لحته عامله ازاي؟ فانت عطلت نفسك ودخلت في سكه غلط، وفي نفس الوقت انت حبطت نفسك بطريقه ما. لان صدقني انت لو رحت على الطريق السهل ولقيت نفسك ما نجحتش فيه مع انه سهل، فانت اصلا مش هتفكر في الصعب، انت هتفضل ستيبل في حته ثابته فشخ في حالتك الماديه وحالتك الاجتماعيه وكل حاجه، هتفضل زي ما انت، مش هتتحرك. لان بجد يا اسطى انت لو قعدت تفكر كده، يعني انا لو فعلا فتحت محفظه وتداولت بال100 جنيه اللي في جيبي ودخلت في المجال اللي انا ما بفهمش فيه، وفي خيالك كده انت هتنام وتصحى هتلاقي نفسك غني. في خيالك كده انت تقعد اسبوع مثلا وهتبقى فلوس بتنطر من كل حته، جروبات التليجرام، المواقع اللي بتبعت لك تقول لك افتح كل فتره كده وهتاخد مش عارف هتبعت لك 3 دولار من الساعه، والشغلانه الزرقاء دي، الشغل اونلاين، الكذب اللي بيتحط اعلاناته على الفيس وعلى الانستا، يقول لك محتاجين واحده تمسك الصفحه وهتاخد فلوس، وفي الاخر ما بتمسكش صفحه، هي بتنزل بوستات بس طول النهار، واللي هي على الله كده، حتى ما معاش باسورد الصفحه، وبتلاقيها اخر الشهر بتاخد كام؟ 2000 3000 جنيه. فبلاش حد يضحك عليكم بحاجات مش موجوده في الحقيقه، لان الواقع انك انت لازم تتعب علشان تلاقي، ولازم تصبر علشان تلاقي. النجاح جه امتى مش بتاعك. مش معنى كده ان انا بقول لك مثلا انت عشان تبقى غني لا لازم تقعد بقى فتره كبيره، لا، اصل برضو راسمين صوره في خيال الشباب دلوقتي ان الغني الفيك اللي هو بيطلع في يوم وليله، والغني الصح اللي هو بيطلع وبيبقى ملياردير عند الحته ان هو عنده 60 ولا 70 سنه. مش لازم تبقى كده، ممكن تبقى شاب وغني على فكره. يعني ما تستبعدهاش عن ربنا، لان انا واحد من الناس طالب ده من ربنا، وان شاء الله واثق فيه ان هو هيديني حاجه زي كده يعني، فاهم؟ بس اللي بقوله لك دلوقتي انك انت اسعى، ما تفكرش النجاح هيجي امتى، وما تستعجلش على النجاح، لان في كلمه دايما بقولها، اللي بيجري ورا النجاح بيجروا منه، يعني ما تجريش وراه، اجري معاه. ايه هو النجاح معاك؟ انت بتنجح اهو وتمام، شايف نفسك اتقدمت خطوه، يبقى انت كده بتنجح، يبقى انت كده بتجري مع النجاح، ما بتجريش وراه. وزي ما قلت لك النجاح ملوش وقت، ممكن يجيلك النهارده، ممكن يجيلك بكره، ممكن يجيلك بعد سنه، ممكن ما يجيلكش، بس تنجح في الاخره، وده اكبر نجاح بالنسبه لك. فانت كل اللي عليك انك انت تسعى، النتائج امتى مش بتاعتك، المهم انك انت تسعى. هتنجح ان شاء الله، هتنجح امتى مش بتاعتك. ما تستعجلش على حاجه، اسعى واطلبها من ربنا، وصدقني ربنا ما بيضيعش امل حد. حاول ما تتوهمش باللي بيتعرض على السوشيال ميديا، سواء تيك توك، انستجرام، ريلز، الحاجات اللي بتشوفها كل يوم دي، كمية فلوس دولارات كتير فشخ بقى قدامك بقى، وعربيات لامبورجيني في كل حتة، وطيارات وقصور بقى، يعرض لك قصور، انت فاهم الشغل ده. هنا كان بشجر ارض السلطة، لو هتعادي تخش في ورطة، تاخد سكينة عالشلتة وتصوت وتقول ضربوني. يا اسطى كل ده فيك، كل ده مش حقيقي. ولو كل ده حقيقي مش هيجيلك كده، مش هيجيلك بالمنظر ده، لان انت لو وصلت الحاله دي هتبقى عاقل كفايه انك انت ما تعملش شو اوف ده، لان انت تعبت في الفلوس دي، فمش هينفع انت تصورها بصوا يا جماعه انا معايا فلوس. اللي بيصور لك ده مش بتبقى حاجته اصلا، هو بيبقى لا اما واصي على الفلوس دي، يعني حد بيشغل في جهه ماليه فهو واصي على الفلوس دي فبيصورها كنوع من الشو اوف، لا اما حد سايس اصلا، او واحد راكين عربيات بلغه تانية، يعني بيركن عربيه فصورها على اساس ان هي عربيته. واحد في الريل استيت بيبيع قصور وكده فصورها على اساس ان هو بيعرضها. فما تحطش في دماغك ان كل اللي بينزل محتوى عن الفلوس والحاجات دي بقى دي حاجته. وفي مشاهير كتير عملوها ان هو يأجر فيلا مثلا حلو، ويأجر عربيه، وممكن يأجر واحده كمان لو عايز، ويعرض ده كله في فيديو واحد، ويثبت لك ان هو مش بقى غني، هو ملك فلوس العالم كلها، هو بقى حرفيا قارون، انت فاهم؟ ما تحطش في دماغك كده، ما تحطش في دماغك الكلام ده، وما تصدقش اي محتوى بيتعرض لك. خد الحلو وسيب الوحش، اسعى واطلب من ربنا اللي انت عايزه.
يا رب تنجحوا. ما تنسوش تعملوا شير ولايك وسبسكرايب، وما تعملوش اول واحده. وبس كده، السلام عليكم. لما اتكسرت يا ناس فضلت مشيت في سكة حرام، خمرة ورذيلة خناقات كتيرة وعشت في الإجرام، فايد الشعور صابني الغرور بستوى عليا، ماشي بقطر